كاشي. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضلي يا اختي. Je suis italienne. Sono italiana. Italiana، باغا تزوجي، mariée؟ No. Single. Questo è una emissione per matrimonio. Ti Sì, sì. Vuoi che ti cerco un moroso? Esatto, sì. Un marito? Sì. Ok, come ti chiami? Giada. Giada, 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 quanti anni hai? 25. Giada, 25 anni, dove abiti? Milano. Milano, Milano, Milano. E come mai mi segui? Come fai a Ti capirmi? seguo perché ho delle mie amiche che sono del Marocco, di Taza. Di Casablanca? Sì, Taza. Fes. Tesa. Sì. Ah, Sì. ma sono con te adesso o cosa? No, erano con me prima, solo che mi hanno dato prima la richiesta, ora però sono andata a casa. Adesso sei da sola? Sì, sono da sola. Ok. Giada, quanti anni hai detto? 25. Giada, 25 anni, abiti dove? Milano. Milano. Ok, sei mai stata sposata prima? No, sposata no. No. Ok. Cosa fai nella vita? Lavori? Cosa Lavoro, fai? sì, lavoro al supermercato. Al supermercato, ok. E fumi, No, bevi? no. Non fumi, non bevi? No. Ho in passato, Ma va. ma adesso basta. Ma al sabato non vai a ballare, No, bere un perché po'? abito da sola, poi lavoro, ho la casa e quindi diciamo che ho un po' di spese. Quindi magari esco ogni tanto, ma a mangiare fuori con le amiche, però non bevo. Ok, tu sei cristiana? Sì. Ok, va bene. E tu puoi sposarti con, per esempio, con uno musulmano? Sì, ma anche senza fare, diciamo, la conversione in comune. Come? Dico, fare il rito musulmano oppure anche in comune? Non ho capito cosa vuoi No, intendere. perché qui in Italia c'è sia il matrimonio cristiano che magari da sposare con la firma e tipo il marito rimane musulmano e la moglie cristiana. Sì. Ok, sì. Ognuno ha la sua Ognuno con la religione. sua religione, sì. Sì. Ok. Ma tu dici che Dio esiste? Sì, diciamo che credo, ma non credo nella Chiesa. Ah, ok, va bene. Perché se vuoi, noi musulmani non abbiamo problema di sposarsi con una cristiana, però deve credere che Dio c'è. Sì, no, io credo in Dio, ma non credo, diciamo, Anche nel nostro libro sacro, nel nostro Corano, dice questo. Sì, no, io credo in Dio, ma non credo, diciamo, come la Chiesa tramanda, diciamo, le varie cose, diciamo, la storia, ecco. Credo in Dio, però non come lo dice la Chiesa, diciamo. Però aspetta, aspetta, la gente mi dice ritorna al VAR. Ritorna al VAR, nella tua pagina hanno trovato che sei con uno. Ma no, Con un ragazzo. E mi sono lasciata, infatti sono video vecchi. L'hai lasciato, devi, no, devi eliminare i video se l'hai lasciato. Come mai i video sono ancora presenti? Ma perché è un profilo che è vecchio, che non è che seguo tanto. Ma video, come sono i video? Sono tipo di 2 anni fa. Sì, però nei video cosa stai facendo con Smith? Non dirmi che ci sono baci. No. No, non lo stai bacendo? Nel video? Sì, nei No. video. Posso vedere? Sì. Come fai? Ah, vai, vai, Così, vedere. così resto tranquillo con. Vai, vai. Aspetta, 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 aspetta. Però, ma dai, veramente vuoi sposarti o stai? No, sì, perché io alla fine mi sento ormai la mia adolescenza l'ho fatta, lavoro, abito da sola, quindi voglio trovare una persona con cui condividere. Aspetta, aspetta. Come ti chiami? Giada, Giada. I tuoi amici sono, la maggior parte sono marocchini? Alcuni sì, qua conosco un po' di persone. Ok. Ma tu sei nata a Milano? Io sì, sono nata a Milano. Cosa? Cosa? Ah oui. Ma tu non sei più con lui e lasci il suo video con te nel matrimonio? Ma no, poi lo tolgo nel caso se trovo qualcuno. Ora sono video vecchi, non ho cancellato. Sono vecchi, non è che sono dell'altro giorno. Ok. Dimmi, quanti anni ha deve avere questo marito che stai cercando? Più o meno la mia età, 30 anni, non di più. Da fino? Da 25 a 30, non di più. Da 25 من 25 fino 30 حتى ل 30, ok. E come lo vuoi questo marito? Innanzitutto che sappia parlare, non dico italiano, però francese, giusto da capirci. Che non beva. Tu parles français? Comme ci, comme ça. Comme ci, comme ça, تاكلي محمصة. Ok, ça marche, ça va, ça va, ça va, ça va. Alors on parle français, on discute en français, c'est mieux. Meglio italiano però. Meglio l'italiano, ok. Allora deve parlare italiano e un po' No, un po' anche da francese. Capire, ecco, poi ci capiamo. Però, cioè, che qualcosina sappia italiano, perché sennò. Dimmi, ma guarda, uno che mi domanda se sei ancora vergine, ma tu ma scherzi? Era con uno prima, راه كانت مصاحبة قبل. السيدة راه كانت مصاحبة. كيفاش غتبقى عزبة؟ راه كانت ويه كانت، اما دابا ما بقاتش، حيت هي صحابة، راه كتشوف صحابة كان فوق الناموسية. Il suo moroso era con lei nel matrimonio, non dire cazzate. Ok, va bene. Ok. Allora da 25 fino? Fino a 30. Fino a 30, ok. Hai detto devi parlare un po' italiano, Sì, francese italiano, e poi francese e che non beva, perché comunque io non mi piace bere, non bevo io e neanche il mio futuro marito, compagno. اسمع اللي ورا حجرو، اسمع المسلم اللي ورا حجرو قبيله. قالت لك هي ما كتشربش الشراب وما بغاش شي واحد كيشرب الشراب. اسمعوا المسلمين. Ho detto, sentite ai musulmani che dicono che sono musulmano e poi va a bere Che ce ne sono, eh? Non una bottiglia, ma beviamo molte bottiglie. Poi voi, anche se bevete, bevete un bicchiere, due bicchieri, tre. Noi no. Noi beviamo, beviamo, beviamo fino a che pisciamo. E poi non, E poi non vi ricordate? Non si ricorda anche dove si trova. Esatto. Ecco questa. Ok, va bene, questo è il disastro. Ok, va bene, va bene. E poi, a parte questo? Poi che abbia voglia di lavorare, che abbia voglia di costruire in un futuro una famiglia, che abbia la testa a posto. Chiedo troppo, però. Ma chiedo una informazione, ma puoi sposarti, perché io la maggior parte che mi seguono ci sono qui in Europa e anche dall'Algeria e dal Marocco, ma poi qualcuno dal Marocco lo puoi sposare? Sì, certo. ناري الوراق مضمونين. Ha detto che sì, può anche se c'è anche qualcuno nel Marocco, all'Algeria, in Tunisia, non c'è problema, anche se c'è qui in Europa. Noi facciamo una ricerca e poi vediamo. Ci possono anche salire dei genti che abitano già in Europa. Sì. Ok, va bene. Allora الناس اللي باغيين يتزوجوا facciamo un po' una traduzione. Sì. الناس اللي باغيين يتزوجوا، جاده عندها 25 عام، طليانيه، ساكنه في ميلانو، وحاليا باغا تتزوج بشي انسان يكون جزائري، مغربي، طالياني، المهم يكون في مكان يكون غير كيهضر بالفرنسي والطاليانيه ويكون عنده ما بين 25 30. ها حميد، questo abita in Italia forse. Mi السلام sa di عليكم. Sì. اخويا، حيدي يدك من تقبة البوق. وكنسمعك الفقيه، هانيه. يلا دير الكاميرا، دير الكاميرا ديك عندك، تحشمنا مع عباد الله. انت ما تخافش الفقيه صح. القوره هادو، القوره عندك، تحشمنا ما معاهم. تخافش، ما تخافش. شحال عندك في عمرك؟ عندي 26. برافو، يلا حط، fixi الكاميرا ديالك، fixi الكاميرا. اه، نفيكسيو الكاميرا بعدا اول حاجه. fixi هي. الكاميرا. أو. جلس. السلام عليكم. السلام ورحمه الله. Dimmi come ti chiami? حميد، حميد. Hamid, dove abiti? فينيسيا. Ah. Ah, Venezia, ok, va bene. Allora già sei in Italia, parli italiano, questo va bene. Vabbè, non diciamo Italia, quanti anni hai? 26, abiti a Venezia, cosa fai nella vita? Lavoro. كتخدم؟ خدامه. Allora, così capisce la gente che stanno ascoltando, ogni volta faccio una Sì, traduzione. Tranquillo. Ok. حميد، شحال في عمرك قلتي؟ 26. حميد 26 عام، ساكن في فينيسيا. حميد 26 anni, abita a Venezia. اش كدير في حياتك؟ Cosa fai? Cosa lavori? Lavoro, lavorare. Cosa? Pannelli solari. Ah. الطاقه الشمسيه. Ok. واخا، قول لي يا حميد، راه كان عندنا واحد الزلال قبل، ماشي مشكل. واه، حنا الطاليان راه حنا عايشين فيه وعارفين شنو كاين. راه هما، شوف، هما راه دراوش. Gli italiani sono molto molto gentili. Te lo dico la verità, te lo dico. Grazie. Ah, te lo dico veramente. Però tu devi essere la buona persona. Pure io prima stavo con una ragazza italiana. Ma vero? Sì. E cosa è successo poi? 3 anni. 3 anni كنت مصاحب معاه، حتى مزلل معاه، واخا مزيان. قول لي انت يا bevi؟ Prima solo fumare, prima. Bevi l'alcol? No. Fumi? Sì. No, No, ti ha detto prima, per adesso niente. Adesso da quanto? No, da un anno e mezzo. Ah. Ok, va bene. Ok, تفضل هضر معاه، parli con lei. Ma dove tu? A Milano, no? Io sono di Milano. Ah, pronto, pronto, pronto. Adesso entrate in una chiamata privata. Ok, va bene. Io sono di Milano. Pronto, pronto, Tu Venezia? Pronto, pronto. Sì, pronto, Ti ha prima, detto pronto. Pronto, pronto. Ah, pronto, Pronto, pronto. Pronto. Come stai? Tutto a posto? Bene, te? Sempre, sì, a posto. Ma stavi con una di italiana, hai detto? Sì, italiana. E come mai vi siete lasciati? Se si può sapere. قالت لي كيفاش كنتي مع هذيك الاولى طاليانيه، حيت هو هذا العفريت كان مع طاليانيه تا هو قبل. قالت لي كيفاش كنتي مع، stop، شنو traduzione، كيفاش كنتي معاها قبل وما بقيتيش معاها، ok. No, perché lei fai una vita proprio stretta, capito? Una vita proprio pesante per me, non va bene. In che senso, scusa? زعما قلت لها هي عندها واحد الحياة. In che senso in italiano, puoi parlare italiano. In che senso chiusa? Chiusa, sempre io, abbiamo lasciati tante volte, sempre devi andare a girare, ma io lavoro, devo tornare a casa, ma lei sempre mi chiama, esci un attimo, ma io devo tornare a casa presto, così dormire, domani devo lavorare, capito? Ma lei vuole uscire, vuole fare un giro, ma lei già non va a scuola, già è una vita di merda lei fa. Ma perché era più piccola di te? Sì, ma lei, io prima sono, diciamo, 21 e lei ce l'ha 17. Ma tu hai detto 26? Sì, ma prima quando abbiamo Quando fidanzati stavate con lei, insieme? Lei tiene 17, io 20, 21. Ma adesso lei. قال ليها ما بقيتش معاها حيت انا كنمشي كنكون خدام، كتقول لي اجي خرج، اجي خرج بزاز. هو خدام وهي كتقول لي اجي خرج، اجي يلا تخرج معايا، يلا تخرج معايا. برزطاتو، يعني ما خلاتوش يعيش مزيان. هو راه هادشي كله ما كاين فيها حتى حاجه، هو دار واحد العفريت صافي، داق كعب غزال ويزيد مع الطريق. انا راه عارف، تفضل. الله يهديك الف خير، انا هادر معك فري. Non lo so, non mi convince tanto. Tu lavorare a negozio, no? Io al supermercato. Ma voi. Non ti piace? No, non mi convince, non mi sembrava tanto. Ok, cerchiamo un altro. ظريف خويا، طلع شي واحد اخر. Fai salire un'altra persona. مهتم io. Ok، طلع اخويا. السلام عليكم. لا، ما تسدش الميكرو، ما ديروش هاد البساله قدام. لا، اجي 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 نقدك، اجي اجي، انت ما تبقاش عندي هنا نهائيا. شوف اصاحبي، شي واحد اخر ما بين 25 و 30. Hai detto 25 e 30, esatto? Sì. Ok، طلع اخويا. السلام عليكم. السلام، واش رفقه؟ السلام عليكم سي واحد الفقيه. هاني. هبط اخويا، دير الكاميرا اخويا. اسمع واحد دقيقة سي الفقيه. كتهضر français؟ واحد minute انا معك. شعل غير الضو. كتهضر بال français؟ Oui, je parle français un peu. Ok، يلا دير الكاميرا ديال. واش باغي جاده باغيها؟ Oui, bien sûr. Allez, allez-y, ouvre la caméra. واحد دقيقة سي الفقيه، الله يحفظك. كيبان لي غنقلبها مع، شوف، راه غنقلبها معاك. هبط اخويا ولا دير الكاميرا. ها يا سي الفقيه، ها. ماشي غنبانو صاحبي قدام الناس. والله لا بقيتي انت، هبط. Non sei una persona giusta tu. طلع لي شي واحد ما بين 25 و 30. Fammi salire, fai salire qualcuno da 25 30. يكون شي واحد معقول، شي واحد معقول. راكم درتونا الشوهه مع عباد الله، راكم درتونا الشوهه، بغيت لكم الشوهه ان شاء الله. شي واحد ما بين 25 و 30، طلع اخويا. La gente ti sta dicendo che sei bellissima. Grazie. Complimenti. Ah, ok. السلام عليكم. فقيه، اسمح لي دقيقة، انا معك. السلام عليكم. انت في الطليان؟ Sì, sono qua in Italia. Ok، السلام عليكم. ما بخير؟ عندك من نعم. هو هزوا وجهك، هزوا وجهك، مسح الكاميرا وبان مزيان، بان مزيان. انت متمن، كنتي شارب من البارح. ناس دابا. كنتي شارب. ناس، لا لا لا، ما كنشربش. تنحلف على بالله كنت انت متمن. انت قول لي يا اخويا، هضر معاه، هضر معاه. يهديك الله. Ok، parla con parla con. Parla italiano? Ciao, buonasera, come stai? Tutto bene? Ciao, bene, Sì, tu? parlo italiano, sì, io sono qui da Firenze. Come stai? Tutto a posto? Sì, hai 31 Sì, sono anni? da Firenze. No, io sono da 29, 29 anni. Sì. Sei mai stato Sto fidanzato? lavorando qui. Non mai stato fidanzato con italiana. قول لك. Ma io sto lavorando lavoro qui, fai? muratore. Muratore? Sì. Sei da tanto in Italia? Sì, quasi da 5 anni. Ti sei trasferito per lavoro? Sì, così. Sei da solo lì? Sì. Abiti da solo? No, abito con mio fratello. Ah, ok. Sì. Abito con mio E fratello qua in Italia. Ah, ma da quant'è che sei, diciamo, single? Ah, qua, io sono stato fidanzato con marocchina, ma al Marocco non è qui. Quasi da 8 anni. E Qua in poi ti sei Italia lasciato. mai stato con un'altra ragazza italiana, con un'altra mai. Ma quando sei andato via ti sei lasciato o state ancora insieme? No, quando io sono venuto qua in Italia, lei è andato, è andato con un altro, sposata con un altro. Ah, ho capito, tu sei rimasto da solo. Sì, ma io sono venuto qua per lavorare, per cambiare la vita, per cercare un'altra italiana. Ma sei. جاده، prego, prego. الله يحفظك. Pistacchi? عليها انت، عليها هي، عليها هي. آه، pistacchio, prego. Pistacchio. Prendo, prendo. اه. Ma Ok. tu hai intenzioni in un futuro? Che intenzioni hai, diciamo? No. Cioè, che cosa ti vuoi fare in un futuro? Famiglia? Certo, perché già c'è 19, voglio sposare, voglio fare anche io una famiglia, capito? È così. Sei un po' timido? اه، كتحشم، قالت لك انت كتحشم، قالت لك timido، كتحشم اصاحبي، علاش كتحشم؟ ويا صاحبي راني كنحشم. No, non deve essere timido, no. No, Deve esatto. parlare Perché? con Tranquillo. Tranquillissimo. Non lo so, perché mai è salito così su TikTok, prima volta. Anch'io la prima volta, seguo con le mie amiche, seguivo così e poi stasera per scherzo ho mandato e sono salita. Ma ora io stato per domani perché domani lavoro, ma è stato così. عمر، grazie. Vabbè, non lo so, non mi sembri tanto convinto. Sei interessato? واش انت مهتم بها ولا لا؟ راه قالت لك انت si، si، ما si، كتبان si. ليهاش فيك الحراره ديال الزواج، كتبان لها بارد كنحشم بارد اصاحبي، مع si. راسك، هضر si مقاد. Ma io interessato, si. انت Interessato. كتهضر لها بديك الهضره الخبز ديال ليدل، غتمشي تشري الخبز من ليدل. ترى الطاليان هذا خص تهضر معاه مزيان اصاحبي. وافقي. وهضر مزيان اصاحبي، السيد راه كتشوفك اصاحبي، راه غدير تخوطروني اصاحبي في راسي. وافقي، ترى كنحشم. هضر. Ha detto che è molto timido. No, non deve essere timido. Parli? Infatti, perché ti devo conoscere, perché se non mi convinci. C'est vero, eh? Ma io interessato a te. ياك؟ Sì. Ma tu vorresti Perché? stare qua vorresti in un futuro stare qua in Italia, tornare in Sì. Marocco? No, voglio stare qua in Italia. Vuoi stare qua fisso in Italia? Sì, sempre. السلام عليكم. Ma non è un problema spostarti tipo Milano così? Normale per me, perché non è qualcosa di normale per me. Posso spostare tutte parti. Ah, puoi venire anche Sì. tipo, perché io abito da sola, magari venire a Milano, perché Firenze e Milano è un po' distante. هبط، الله يتبعك نبله È già جو. No. No. السلام عليكم. السلام عليكم. كدوي بالطاليانيه؟ ايه. Parla italiano? Buonasera. Buonasera. Parla italiano? Sì. Buonasera. الا كنتي غتشوه بينا هبط. لا، stai tranquillo الفقيه. يلا هضر وبين ليا، يلا. Prego, prego, prego. Ciao. Buonasera, tutto bene? Sì, tutto bene. Quanti anni hai? 31. هز جيت شويك، هز i capelli, non si vedono. Telefono. Ok. Fallo dormire un po', ok, va bene. 31 anni, te? Io 25. Ah, ok, bene. Che Abiti a lavoro Milano, fai? mi hanno detto, no? Sì, abito a Milano, abito da sola, lavoro in un supermercato. Tu che lavoro fai? Io barista, Ah, anch'io ho fatto in passato. Faccio il barista per adesso. E dove stai tu? Io sono vicino a Genova, vicino, diciamo, ad Alassio, a parte da Genova, in Liguria. Ah, ho capito. Da tanto che sei lì? Sì, io ho fatto le scuole lì. Ah, ti sei venuto da ragazzino. Sì. Sei mai stato fidanzato, sposato? Eh beh, quello per forza, cioè, sposato no, ma Ah, ok. relazione sì. Ah, ok. Ma con italiane sempre? Una volta con un'italiana. E poi marocchine? Sì, perché comunque l'italiano è un po' pesante, sai. E allora non andiamo. No, per spiegarti. ناري عورها. No, in ناري senso. عورها، ناري عورها، ناري عورها، ناري عورها، انت قلت قدت. No, perché? In senso ويلي che. ويلي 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 ويلي، انت Aspetta. فين غادي مقاد؟ كنتي غادي مقاد وانت تعورها، علاش؟ علاش قلتي pesante؟ علاش؟ لا, in Perché senso, pesante? Perché? اسمعني, دابا in senso che loro vogliono uscire sempre, sempre fuori a mangiare, andare in discoteca, sai. No, ma per dire, stavo كتهضر scherzando. الطاليانيه؟ اه كنهضر الطليانية. هضر. Buonasera a tutti. Buonasera. Come andiamo? Tutto a posto? Bene, bene, دير te? الكاميرا، دير الكاميرا، دير الكاميرا، دير الكاميرا. رفقي، واش تبغى تخلي وتشارك معنا الطعام هاد السيد؟ خلينا بيننا. مالك تجي بورتو؟ Dimmi, aspetta, Eh sì. Lasciamo la scelta alla Giada. No, comunque, no, ascolta, aspetta, aspetta. Quale tu scegli, Abramo o Diab? Quanti anni ha Abramo? Sono un po' grande dall'età che hai chiesto. Quanto? Di 5 anni. 35? Sì. No, non è vero. Sì, di più. Cosa? Più di 35. No, 35 anni. Perché? Sì? Pensi di più? Sì, ma pensi, credi di più? Mi sembra di sì. طاليني دفنات الفقيه. No. No, 35. 35. Sì, ma adesso comunque a te a scegliere. ما غنبقاش ندير لكم Allora. الترجمه، ما غنبقاش ندير لكم الترجمه تتوليو تحترموني. غنقلبها مع الطاليانيات، صافي. الطاليانيات بعدا ما غيطلع حتى واحد يوريني Comunque حاجه. a te a decidere. ما غيطلع شي واحد يسبني. دابا طلعت هي ما قالت لي يا ولد القاف يا ولد الطاء، ها انت ما مسلمه. Lo sto dicendo che Però Giadina, No, ma gli italiani sono educati, posso gli italiani farti- sono educati. Sto dicendo che esatto, che gli italiani Gli italiani non hanno il modo proprio non di può parlare, mai sono italiano veramente molto salire educati. Con me a te scottare a Flora Scott. Sto dicendo che qui nella mia diretta non può mai un italiano, un'italiana che sale e mi insulta o qualche cosa così, capito? Sì. Ho detto che sei rispettosa, che rispetti la gente e quello. Sì. الفقيه، غنسول واحد الدقيقه الفقيه. Giadina, posso farti una domanda? Sì? Se per caso tu vuoi sposarti con un musulmano, ma sei convinta di convertirti? No, io ho parlato prima con il prete. لا لا، هي ما باغاش تولي مسلمه، هي كتامن بالله. Lei crede che Dio c'è, esatto, perché io l'ho detto prima, se non crede che Dio c'è, Però se tu esiste, non puoi sposarti. Se tu Io non ho ci parlato però, prima con lui e dicevo che io non vorrei fare convertirmi. خاصها تكون، بس scusa، خاصها تكون من اهل الكتاب، خاصها تكون ما تكونش مشركه. الايه في القران، سوره البقره: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولكن ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، أن يؤمنوا بالله. إلا ما أمنش بالله ما دير بها. هي قالت لك أنا كنآمن بالله. ولكن هي ما لا تريد اسمح لي، دابا هي ما متبعش الديانه ديالها، علاش ما تدخلش الاسلام؟ داكشي اللي باش نقول نوصل ليه انا، فهمتي؟ ما بغاتش اصاحبي. واش واحد قبيله مسلم وعرى عليا، عرى عليا زنطيطو في اللايف، مسلم كاع. هذه راه ما تعرات، ما قالت، ما سباتني، ما قالت الفقيه الله ينعل الطيط، الله ينعل الزا. الا شوفي خليكوك. Ma poi a convertire rimane sua scelta. Nessuno obbliga, Infatti io nessuno Sì, lo so. obbliga, No. nessuno obbliga l'altro per, No, per non gli ho convertirsi. obbligato No, Rimane no, sempre no, la scelta. Assolutamente no. Io tutto quelle che ho conosciuto che sono invertite perché loro vogliono, perché Sì, loro io hanno ho fatto deciso solo una di domanda. convertire. Io gli ho fatto solo Secondo una me, poi alla fine ognuno fa quello che vuole, eh. Sì, no, infatti avevo già parlato prima che, cioè, magari di fare, voi che abitate qua in Italia lo sapete, che c'è tipo il matrimonio in comune, che ognuno tiene la propria religione, di fatto siamo una coppia, però poi ognuno crede nel proprio Dio. Ma poi alla Ma fine io ce n'è sempre uno, non è che cambia. ما تهضروش بجوج، غنسخن لكم حناكم، واحد يهضر. Sì, هضر lo so. اخويا، هضر. Prego, Sì, prego. se ognuno rimane con la sua credenza. Con le sue credenze, esatto. Poi alla fine non importa la religione, l'importante è il cuore, perché il Dio guarda al cuore delle persone, come sono fatti dentro. Quando hai un cuore bianco, non importa la religione, È vero. importa come sei dentro. No, importa anche la religione, eh. Vabbè, guarda, mi sa Non che è io e che, te non ci scusa, troveremo. scusa, posso, aspetta un attimo, ma tu hai il cuore bianco e puoi fare qualsiasi cosa, non, cioè, non esiste, eh. Ma non è il Ma cuore no, ma bianco. ovvio, cioè comunque a prescindere che Il tu sia comportamento. طب Sì, بلاتي va- بلاتي no, بلاتي non ci Aspetta, aspetta, aspetta. انت هبط غنشد امك غنسخن لك حناكك بجوج. انا Aspetta, no, lui non sa parlare bene. Quello che stai dicendo, Abramo, è quello giusto. È vero. Che ci sono delle cose che non lo puoi fare in qualsiasi religione, hai capito? Ma tu lo sai benissimo te. Come rubare, non puoi rubare in qualsiasi religione. Ma Ai musulmani non accettano questa cosa. Ai cristiani non accettano questa cosa, capito? Sì. Che ci sono delle cose مشتركة، اشرح لي. Bravo, condivisa, condivisa. Condivisa. Bravissimo. Ma il faqih, ma lo sai benissimo, il Dio cosa dice? Che il Dio non guarda alle nostre figure, non guarda ai nostri, ai no- come siamo fatti, guarda cosa abbiamo qua dentro. Se siamo, come siamo qua. E poi io dico sempre, c'è una cosa, l'importante è sempre rispettare qualsiasi Infatti, persona. il rispetto a prescindere dalla religione, dalla cultura, tra uomo e donna è lo stesso, cioè non è che noi italiani, poi vabbè ci sono, ma come in tutte le culture, le persone che magari si mancano di rispetto, però cioè, se io sono qua a cercare una persona o per un futuro, cioè non è che poi ho il pensiero di andare in discoteca, di andare, capito? Cioè sono una persona seria. Abito da sola, lavoro, cioè ho tutte l'affitto, le spese, quindi sto cercando una persona seria. Ovvio. Poi la vita matrimoniale è veramente diversa da, diciamo, dalla vita quando due sono fidanzate, perché il principio cambia proprio, cambia tutto. Perché السلام عليكم. il السلام عليكم. matrimonio وانت في طاليان؟ انا في الطاليان اخويا. شحال في عمرك؟ عندي 38 عام. دير الكاميرا، دير الكاميرا دير. صيفطها لي اخويا الفقيه. مهتم بهاد السيده؟ مهتم. Del camera dietro, questo è interessato di te. Aspetta che fa la camera. Accendi la camera. راني اكتيفيتها، اصبر. حل حل اخو الكاميرا حل. ما بغاتش تحل اخي الفقيه. وحلقة هي الفقيه، وحلقة هي. او اللي صيفط لي الفقيه الله يحفظك. ما كتصيفط مره واحده. كيفاش؟ نعم. غادي يديروا لنا الشو. هبط هبط هبط. Scusa, sei interessato di Abramo o no? La mentalità mi piace tantissimo, però 35 anni. Vabbè, comunque mi ha fatto Troppo piacere, comunque mi ha fatto piacere Anche a me. che mi ha fatto salire, mi ha fatto piacere conoscerti, mi ha fatto grazie فقيه، شكرا، مبروك رمضان، tanti auguri di Faccio Ramadan vedere a tutti i un musulmani. attimo, eh. Paola, Ci sono, Un'altra ci Paola. Sono. Fai la camera. Ma mi devo far vedere tutta? اويلي طلعوا معايا القول لي. Sei italiana anche tu? Metà. Metà Di dove? Repubblica Ceca, mia mamma. اه ماماك من تشيك. E tuo padre? Baba Tuo è padre? Italia. بلاتي ما تهضرش ما تهضرش بلاتي، واقيلا شفت لك المرأة ما تردد. Il tuo padre? Italiano. Italiano, ma voi anche tu cerchi di sposare? Cerco راجلي. Sì. راجل. Ma parli marocchino? شوية شوية، ماشي مزيان. آه. شوية شوية. دارجة. دارجة. Parli marocchino? Sì, ho studiato da solo YouTube. أنا عندي 20. T'ha 20 anni? Vedi anche quello. Cerchi di sposarti? Sicuro, sì. Allora, ti interessa Abramo? Mi sembra un po' grande per me, no? Quanti anni hai? 20. 20, 20. Ah no, non sei ancora piccola. هبط الله يتبعك. Io vivo da sola, lavoro. شوف. خليني في مع سميتو، خلوني انا في سميتو عليه، انا في سميتو اطلع. سالي رياضي. السلام عليكم، السلام عليكم. شوف هاد المبوكرين هادو كيديروا لنا الشوا مع عباد الله. Bergamo, ok, vediamo questo ragazzo. Ok, ma tu non hai il moroso adesso? Mi sembra che hai il moroso marocchino tu a casa. Io, Sì. Moroso marocchino a casa. Sì. Perché? Perché stai parlando marocchino, ogni volta vedo i tuoi occhi che fanno così. No, perché c'è la mia amica qua, Ah, la tua amica marocchina. Italiana. Ok، انت فين كمسخوط الوالدين؟ اجي تبلوك، اجي انت غتبلوكا من هنا، اجي باش المره الجايه ما تطلعش تفلى علينا. Adesso ti blocco adesso così non fai quella. اجي اطلع انت اخويا، sono interessato, ok. سعد، تفضل اخويا سعد. Ok، السلام عليكم. سلام فقيه. خويا دير الكاميرا ديال. دقيقة، ما كايناش دقيقة. واش مهتم؟ مهتم. No, io mi vergogno. ما تبركوني. جلس اخويا جلس. بلاتي مسح الفقيه. الكاميرا، مسح الكاميرا، مسح الكاميرا ديال اشرف. Ciao. اشرف مهتم؟ Sì, دير الكاميرا ديال. Subito. عندك تسبهما، اقسم No. بالله non insultare perché questa diretta è registrata, giuro. È vero, è vero. Che guarda, no, No, ma stai scherzando? Quello che va a insultare lo invio a Salvini, eh? È vero الفقيه. دير الكاميرا، دير الكاميرا اخويا. السلام عليكم. سلام فقيه، بخير. سلام. سعد، sei interessato di chi? Di Giada. Giada, parla con lei, dai. Ciao, Ciao Giada, come stai? Bene, te? A posto. Ma vedi, io parlo poco italiano, eh? Non No, tantissimo. Parli bene. Ma sei in Italia? Sì, in Sicilia. Ah, al sud. Sì. Da tanto? Da 3 anni ora. Sei andato lì per lavoro? Sì, sono un pizzaiolo, lavoro come un pizzaiolo. Quanti anni hai? 26. 26. Hai mai avuto ragazze italiane? No, mai. Sei stato fidanzato o non sposato? No, non mai stato fidanzato. Qui in Italia mai. E in Marocco? Marocco sì. Vi siete lasciati? Sì, da tanto. Ma lei è sposata, è andata con altro. Ah, tutto è così. E funziona così a Marocco. Ah, ma cosa in un futuro, come ti vedi? Sei d'accordo con questa di sposarsi senza che io mi converta? Ti va bene? Io non c'è problema di la religione, tu cristiana, io musulmano. Non mi interessa di questo. Bevi, fumi? No, mai. Bevo solo Coca-Cola, sempre. E quanti figli vorresti? Ah, e poi scusa una cosa. قالت لك شحال من ولد باغي تولد. فهمت. Quanti figli vuoi fare nel futuro? Vediamo, due o tre. Tre؟ تماك باغي No, Tre. No. Tre, ثلاثة. Due o tre, due o ثلاثة. Tre. Vediamo. تيدونوك التري. Ma tu verresti a Milano? Sì, Lasceresti il lavoro, verresti a Milano? Sì, io dove mi trovo il lavoro vado. Questo è importante per me. Eh sì. E tu hai detto che è stata fidanzata con un italiano, vero? No, io con italiano e anche con marocchino. اويلي عباد الله على الطاليانيه المكوزه. زيد زيد، كمل كمل كمل. Continui, Giada. Ho detto con italiano e anche quello lì che hanno visto nel video era marocchino. Ma perché lasciati? Ho lasciato perché diciamo che come ha detto il prete all'inizio, non è che beveva un drink, ma una bottiglia. Ah, questo non va bene. Eh. Quindi sei interessato di me? E non ti vedo bene, se puoi togliere il cappellino magari. حي الطربوش قالت لك حي الطربوش اصاحبي. اه Ma sono al lavoro, ancora sono al lavoro io, vedi? A quest'ora. Sì. Allora diciamo auguri? Eh? Allora diciamo auguri? Non lo so. Come non lo so, devi stare, devi sapere. Perché esteticamente mi piaceva più il ragazzo di prima. Però è quello che è andato giù, che faceva diciamo un po' discorsi. Quello che ha detto. ويلي كانت باغا داك مسخوط الوالدين الاخر قالت لك. ايوا. Allora mi dispiace, prossima volta. Va bene, è stato un piacere. ايه طلعني شي مرة الله يرضي عليك. اوكي سلامه سلامه سلامه. السلام عليكم اشرف. واش اخويا الفقيه بخير؟ بخير اخويا. الله يحفظك. قول لي كتهضر طاليانيه. Certo. Di chi sei interessato? Paola, se vuoi avere Ah, ecco, tocca a me. Ok, هضر معك. qualcosa di serio. Ciao, come stai? Tutto bene? Tutto bene, tu? Bene, bene, grazie. Di dove sei tu? Io abito vicino اخويا a السلام عليكم. Milano, Brescia. دير اخو الكاميرا A دير. Brescia. واحد الدقيقة واخا تسنى واحد الدقيقة نشعل. Io a Milano. لا ما ديرش mute، ما ديرش mute. غير تسنى واحد الدقيقة. Quel pomere. Io 26, tu? 20, 20. Bene. Che fai nella vita? Tu lavori, studi? Lavoro io in un laboratorio di grafica. Che lavoro fai? In un laboratorio di grafica. Sei interessato Giada di questo ragazzo? Va bene صاحبي. ها؟ Questo. Quello sotto? Sì. ها fai giù la camera. Anni? واخا تسنى حطوا الكاميرا في شي بلاصة تسنى. ماك اصاحبي غتسطينا ماك. Quanti anni hai? 21. Anni. Ha 21 anni. No, guarda, troppo piccolo, 21 no. هبط الله يتبعك البلا giù. Ok, continuate voi il vostro discorso. Ma io un po' Tu dove lavori, studi? Io lavoro, faccio il magazzino. Bravo, bravo. Sì. Abito a Milano da solo. Tu già hai avuto qualche relazione prima? No, non lo so, voglio sapere così. Sì. Sì. Ma tu stai cercando qualcosa di serio o stai salita qui per... No, qualcosa di serio sì. Cioè, chi non lo vorrebbe, dai. Va bene, bene, anch'io veramente, perché la verità, anch'io sono stato con una ragazza italiana, però siamo lasciati, cioè, perché io non bevo, sono una persona, capito, veramente seria, non mi piace andare delle poste come le discoteche, a ballare, queste cose a me non mi vanno bene e lei è così, piace andare a queste poste, alla fine siamo lasciati per questo. Allora, se anche tu ti allora piace queste... non va bene così. Io vado in discoteca. Allora non Prima. posso, mi dispiace. Oh, bevi! Bevi! Io? Sì. Una, basta. Una cosa? Una birra anno, basta. Una birra all'anno? Sì. Lattina o bottiglia di vetro? Bottiglia 70 66 Moretti. Il baffo. قالت لك كتشرب عبيره في العام. حتى الفقيه انا كنصلي، انا فهمتي، ما انا ما باليش، فهمتي، انا دوزت بزاف بحال هكايا، ولكن فهمتي ما باغيش شي وحده اللي كتشرب، ما كانش الله يسهل على اي واحد. الفقيه الدنيا انا راك عزيز وغالي. واش غادي نقول لك؟ الله يسخر لكم الامور. Buona serata, ragazzi. Ciao. Ok, Giada, Paola, Ashraf, è stato un piacere. Ciao. Ciao. La prossima volta, ok? Ci Ok. vediamo ancora. Grazie. Ok, è stato un Ciao, piacere. grazie Ciao. mille, ciao. Ciao, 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 ciao. نسطرهم. عييت عييت عييت، الطليانية كتعييني انايا. الله يعمر لهم الدار، شي شحال زوينين ودراوش. عليكم السلام. تفضلي اختي. كي داير السي الفقيه، لاباس عليك؟ تفضلي اختي. بغيت نتزوج. ديري الكاميرا ديالك. D'accord. بلاتي نفتحها. السلام عليكم. انت فايته طالعه معاياك؟ لا. حيدي داك الفلتر د المش، حيدي. ما كنعرفش وهذيك اصلا. خيتي اللي كطلع من لهي، ديك خيتي اللي كطلع قولها تمشي تبدل بساعه اخرى ولا غنجي نتفها. ها هي تا هي، شتا. ديري الكاميرا. ها هي الكاميرا السي الفقيه، مزيان دابا؟ حطي التليفون، حطي زماقتو على ضرب. اسميتك؟ سميتي خلود. مالك كتخنزري؟ لا، يلا تبت الصوت. خلود، شحال في عمرك؟ 25 عام. خلود 25 عام، فين ساكنه؟ في اكادير. قلتي ما عمرك ما طلعتي معايا، ياك؟ لا والله، ما عمري ما طلعت معاك. خلود 25 عام في اكادير، فايته مزوجه، مطلقه؟ لا. وشنو؟ ما مزوجه مطلقه، يلا كنقلب على. انت شوفي، مسحي لي ديك الثقبه الفوق الكاميرا، ما كتبانيش مزيان. شنو سميتها؟ ثقبه الكاميرا الفوق. OK، مزيان دابا؟ خلود 25 عام، في ساكنه؟ في اكادير. انت عزبه؟ ما عمرك كانت عندك شي علاقه في حياتك؟ لا، كنت غادي نتخطب وما كملش الله، صافي. مرحبا الصقر. واخا، قولي لي اش كديري في حياتك؟ كنخدم في واحد الصالون. ديالاش؟ ديال الحلاقه. صقر، شكرا شكرا شكرا، الله يكبر بك، الله يحفظك. صقر هذا حسابنا الاحتياطي، سوي متابعه. واخا، قولي لي، كتكمي، كتشربي، كديري شي بليه، كتصلي الصلاه ديالك؟ كنصلي وكنقطع، الله يهدينا. صلي وتقطعي. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به بالسلامه، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ما بين 38 حتى 50. او بزاف، انت عندك 25 عام، 38 كي تدير ولا ما فهمتش؟ يلا يلا باش علاش ماشي 30؟ علاش ماشي 35؟ 38 راه بزاف. لا لا، كنقلب على اللي كبر مني. و 38 راه ما عندناش هذا العمر هذا، عندنا 35، 30، 38 راه بزاف. بغيت لي انسان اللي يكون شارب عقلو، ما نضيعش معاه راه الوقت. شارب ولا. عقله ما كتعنيش العمر، راه تلقى عنده 60 عام وسيطيه الريح في دماغه. بصح. ما العمر ما عمره كان عنده علاقه بالرشد، واش الانسان بعقله ولا ماشي بعقله. راه لامين يامال عنده 19 عام، راه هز باه وهز مو وهز بلاد كلها. الله يرزقنا اللي فيه الخير وصافي. هذا هو المعقول، الله يجيب لك اللي فيها الخير، هذا هو المهم. اللهم امين. شنو هي المواصفات ديال هذا الراجل اللي باغا؟ يكون خدام، يكون عنده السكن، يعني الا غادي نتزوجوا فين غادي نسكنوا، صافي، يكون غير خدام وقاد على راسو. يكون عنده السكن، كيفاش يكون؟ ملك ولا يكون كاري وصافي؟ المهم مستقر. مستقر. وشنا هادو هما الشروط ديالك، ياك؟ يكون راجل، هادي اهم حاجه كاع. انت ساكنه دابا نيت في المغرب؟ انا في المغرب. واخا، يلا طلع لي شي واحد مهتم بخوله 25 عام. لا، خلود ماشي خوله. خلود، خلود 25 عام، ساكنه في مكناس. اكادير. زكي معايا سي الفقيه. خلود 25 عام ساكنه في، قولي لي هاد الناس كيقول لي الفافا، ياك ما ليها شي عرا انت في ال compte ديالك؟ انا كما انا زعما ما كان ماني محتجبه ماني متعريه، ما بين وبين. خارجه لا طاي طاي. قال لك اللي كيشطح ما كيخبيش وجهه. برافو عليك. المهم انا نحترمك أنا في هادي، انا نحترمك ونقدرك في هادي. راسي وعاجبني راسي، ما كيهمني حتى شي وانت على رأي. راسي وعيني، غير هو راه الناس شافوك كتكمي. كنكمي؟ آه. صافي خليهم يجيبوا لي شي paquet. لا، كنسولك جاوبيني. وانت ماشي سولتي، قلتي شافوك الناس، انت كتهمني. لا، قلت لك شافوك. وخليهم. انا ما شفتش. ايوا انا ما قلتش بصح انت كتكمي، قلت لك لا، شافوك. ما تنكميش. يقدروا يكونوا قالوا غلط. ممكن. انا قلت شافوك. ممكن. ماشي انا اللي تهمتك، قلت لك شافوك. ما كنكميش. صافي ماشي مشكل، واخا ما عليناش. دابا شوف السيده هي هذه، كنهضر معاهم ماشي معاك، كنهضر معاهم دابا باش نفهموا. دابا السيده هي هذه، اللي قابلها كما هي مرحبا، اللي ما عجباتوش ما يطلعش. صافي، مادام طلعات ودات الكاميرا ديالها وهضرات واحترمتنا، هذا هو المهم. هذيك حياتها حره فيها، ما حدا ما مأدية حتى واحد فينا، هذا هو المهم. صافي، اللي بغاها يكتب، اللي ما بغاهاش ما يكتبش، ياك هذا هو الواقع. داكشي اللي كاين. طلع شي واحد اخويا الظريف مهتم بخوخه، ياك خوخه، خوخه ولا خوله؟ خلود. خلود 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 خلود. طلع لي شي واحد مهتم بخلود، يكون ما بين 35، شوفوا من 35 لفوق. واخا هو ضحكي شويه، انت عم خنزره ضحكي. السلام عليكم. السلام عليكم. ولا دير الكاميرا ديالك. مرحبا. لا لا، صدق صدق. السلام عليكم. اويلي فهامي، انت هو اللي خسرتينا مع تونس. قول لي اخويا سمعت. ديالي كريم. خويا مسح ديك الكاميرا، مضبوش على شي projecteur على وجهك، ما تنشوفوكش. الله يرحم والديك. انت فايت طالع ياك؟ مزيان. فايت طالع معايا؟ انت فايت طالع معايا؟ لا لا، اول مره ما هذه. اول مره. اول مره. قول لي لا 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 لا، راه تهضروا مع السيد. انا إيه قلت لي ضحكي. لا، قلنا لك ابتسمي ماشي ضحكي، ابتسمي. قولي لي، قول لي اخويا شحال في عمرك؟ عمر ديالي 32 سنه. هبط. حنا قلنا السيده بزاف باش قنعناها ب 35، اللي عنده قل من 35 ما يطلعش، ياك هادشي اللي قلنا. الله اختي يسهل على كل واحد، كنتمناو الخير كل واحد، الله يجيب لكل واحد داكشي. oui داكشي اللي طالبين زعما، حتى هاد السيد زعما الله يجيب ليه مكتاب تا هو، فهمتي؟ قل من 35 ما تطلعش. شكون اللي عنده 35 الفوق يكتب انا طلع اخويا. اويلي وحده قالت لك انا مهتمه، باش مهتمه اختي؟ السلام عليكم. عليكم السلام. فين طالع انت؟ انا فين طالع؟ لا سي الفقيه، اول مره. مهتم بخوله. ولكن انا داير 27، كتبت 27 طلعني السي الضيف. ايوا ماشي مشكل اخويا، اسمح لينا. شي واحد عباد الله، عباد الله سمعوني بودنيكم ماشي بشي حاجه اخرى. السيده راه بغات شي واحد ما بين 35 للفوق، يعني الا كان عندك اقل من 35 ما تكتبش. غيطلع دابا شي واحد غيقول لي اقل من 35 غيتبلوكا. دابا غادي نجبد العصا دابا. علاش ما بغيتوش تفهموا؟ دابا انسان يطلع على حساب داكشي اللي سمع. ما عندكش 35 ما تكتبش. طلع اخويا شي واحد من 35 لفوق. طلع اخويا. السلام عليكم. قولي لهم هاد الراجل اللي كتقلبي عليه المواصفات ديالو باش يسمعوك انت. ها هما كيكتبوا 38 39 40، كاينين لتحت 36. السلام عليكم. اجي وليد تبلوكاش، اجي اجي وجا نمزح، اجي اجي وجا نمحكا. طلع شي واحد ما بين 35 36 38 مهتم بخوله، يكتب مهتم. سميتيني سي الفقيه خوله، ماشي مشكل. علاش شنو سميت؟ خلود. خلود، خلود 40 عام مزيانه. مزيان. السلام عليكم. اجي زاد اجي bloque برك زلاتك من هنا. ارى لي شي واحد اخر. اجي انت اخويا 40 عام، مزيان. طلع اخويا هشام، تفضل تفضل اخويا. اللي عنده 38 37 35 40 يكتب انا مهتم. السلام عليكم. السلام عليكم فقيه. تفضل اخويا. بلاتي نشعل الضوء. السلام عليكم. عليكم السلام. تسمعني؟ مسح اخويا ديك الكاميرا. وكي داير السي فقيه، لاباس عليك؟ مسح الكاميرا بعدا، مسح الكاميرا. دابا مزيان؟ خويا سماك الله. الحسن. الحسن شحال في عمرك؟ عندي 38. فين ساكن؟ الحسن اخويا حط التليفون ديالك، حط التليفون، fixe التليفون ديالك، fixe. ها هو. fixe اخويا، ما تجلسش تحت شي بوله باش نشوف وجهك. هاكاك هو غيمشي تحت البوله نيشان. قول لي الحسن، فين ساكن؟ انا ساكن في اسبانيا. اسبانيا. انت يا خدام اش كدير في حياتك؟ خدام السي فقيه. فاش؟ حلاق. مزيان. عندك الوراق ديالك؟ عندي الجنسية. مزيان اسيدي. قول لي انت يا فايت مزواج مطلق؟ مجوج ومطلق ومجوج ومطلق ومجوج. الا كانت تقبل على المدام. عندي جوج وليدات. كيفاش مزوج ومطلق ومزوج ومطلق ومزوج؟ ما فهمتش. اللي قلت لك انا راه مجوج ومطلق ومجوج ومطلق ودابا مجوج. وما كصفقي. واخا تفضل هضر معاه، تفضل تفضل. اش اختي الشروط اللي طالبه؟ حنا وافقنا بعدا باش ندوزو للشروط. ايوا نشوف ما وافقتش ايش صافي الفقيه ما وافقتش. نجيب لك التيسير. ما بغيتيش؟ والله يجيب ليه شي وحده تقبل به هو ومرته. علاش ما بغيتيش؟ او خويا بغيتو الراس وما بغيتوش هو ومرته. وراه مرته في دارها بوحده وهو بوحده. والله يعاونو، خليه هو وياها في دار وحده. علاش كتر الديور عليه؟ ايه ما بقيتوش باغيين الدين، ما بقيتوش باغيين الدين ولا هادشي. انت غا حلل الدين ديالك ودير الشرع ديالك كامل. الله حلف عليها بالله هذا وجه الركبه ما عنده حتى وحده. الله يغرق لك الشقف. باينه في كمارتو. حلف عليها بالله وبيمين وبحلوفي ما عنده وحده هذا. انت كون عنده المراه تخليها تطلع في ال live بحال هكا. راك وراه جالس تحت الصباط. ارى لي شي واحد ما بين 37 38 40 شكون اللي مهتم بخوله يكتب مهتم. فؤاد تفضل. اللي عنده ما بين 38 40 35. اجي اخويا انت. السلام عليكم. الو السلام عليكم. التدوي داك البوال. اجينا. طلع اخويا طلع. صيفط لي بقى الكاميرا، الله يسهل عليك. تفضل اخويا. ما بغاش يخدم لي، ما بغاش يخدم لي الفقيه، اسمح لي الله يسهل عليك. كتفلت. اسمح لي. كتفلت، اجي. لا لا والله ما كنتفلى، اسمح لي الفقيه. اجي والله نسمح لك، انا غادي نمسحك ماشي غنسمح لك. ارى لي شي واحد ما بين 35 و 40 عام. ياسين تفضل تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم فقيه، كراك داير خويا؟ دير اخا الكاميرا ديالك. الله يحفظك، كراك داير خويا الفقيه؟ الله يحفظك، واش مهتم بها؟ يا ودي انا راني متهم بالفقيه ديالنا، انا مهتم. غادي نصيفط لخويا معاد واحد السبع يكون زوين اليوم. الله يحفظك. لا دابا انا واش مهتم بالسيده؟ لا انا متبعين ديالك. الله يحفظك، الله يكبر بك. ما يبغيكش اخويا الفقيه، راني معاك. الله يحفظك، الله يكبر بك، الله يطول عمرك. انت راني معاك في اي دقيقه اي لحظه، وانت اعز واغلى ناس عندي. واخا كيبغيو يطيحوا بك حوايج ماشي normal، واخا mais معليش، انا ولد فرنسا ونعرف الغربه وراني طبيب. والله يسهل عليك خويا معاذ. الله يسهل عليك اخويا، الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يكبر بك. يلا شكرا خويا. شكرا اخويا، شكرا شكرا. اختي عاودي النداء ديالك مره اخرى، عاودي. راني تنبري على شي راجل يكون ما بين 35 عام حتى 40، كنقلب زعما. ويلي انا نبري. زيدي بري عليه بري. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا دير الكاميرا الله يرحم والديك. هدرتها. لا والو ما طالعش. شو دابا؟ بلاتي نصيفط لخويا. ها لا تدرناها عاد، انا صيفطتها صيفطتها. السلام. هذا راجل بعقلو، هذا مزيان. هذا مقادر. ياك هذا مزيان. خوله مسح الكاميرا ديالك وجلس في شي طبله بحال غتاكل شي غوبا. جلس في شي طبله بحال وتحط التليفون على شي قرعه باش نجلسوا نهضروا مزيان، ندردشوا مزيان. شحال لك الطونيس. سبحان الله العظيم، كتشبه لواحد السيد في العداله والتنميه. شكون هذا؟ الرباح. تيقولوها والله العظيم. ياك مع داك الشيب هنا الشيب هنا، تحيه ليه. الله يحفظك. قول يا خويا سماك الله. عصام. السي عصام، شحال في عمرك خويا؟ انا عندي 49 عام. عصام 49 عام، فين ساكن؟ في لوكسمبورغ. لوكسمبورغ حدا بلجيكا. حدا بلجيكا والمانيا فرنسا. ما بين بلجيكا وفرنسا. المانيا. واخا قول لي شنو الوضع ديالك، مستقر تما في لوكسمبورغ؟ اش كدير تما، اش كتخدم؟ هاد الساعه ما خدامش. شنو chômage؟ Chômage. مزيان، نتوما لوكسمبورغ ال chômage راه 3000 الفوق. حنا انا luxembourgeois اصلا، هذه جنسيه، حنا كاع ما كنحتاجو نخدمو. Chômage ديال لوكسمبورغ جالسه في الدار ما خدام ما والو، كتجيك 3 المليون في ال compte. انت راك عارف كلشي دابا. تبارك الله ما شاء الله. قول لي اسيدي، خدمتي قبل؟ خدمت قبل. اشنو كنتي كتخدم؟ انا كنت خدام في la maison ديال الطوموبيلات. مزيان. فايت مزوج قبل؟ مزوج ومطلق. عندك الوليدات؟ عندي 3. 3 د الوليدات ساكنين معاك ولا مع امهم؟ لا مع امهم. انت ما بقيتش كتشوفهم؟ لا، هما اللي انا ولد الحرام ما نشوفش ولادي، الله يهديك. لا انا سولتك حيت كاين اللي صافي كيدير وما كيبقاش. لا لا كنشوفهم ديما. واخا انت البليه ما كايناش، كتكمي كتشرب؟ مره مره كنديرو شي بركه. كتشرب؟ مره مره. شي بركه. شي بركه. ولا تبارك؟ شي بركه على الله، راك عارف. الشراب ولا بركه. وزعما ما كنديرو شي لعيبه ونكذبوا عليك. ومزيان. شوف انا كنحيفك الصراحه صراحه. هذا هي واش ما وقالتها لي نيشان. كتعرى، قالت لي نيشان كنتعرى، ما والله ما تسوقت لي كاع. ما الوشام حرام ولا الوشام راه ماشي حرام. ما تبدلات في وجهها ما والو، بقات هي عجبتني. الثقه في النفس والشخصيه، واللي بغى شي حاجه كيمشي لها direct. هذاك الشيء اللي كاين. انا كيعجبني الواحد اللي مصالح مع ذاته. الا بغى يفسد كيمشي لها نيشان، بغى يشرب كيشرب، بغى يتعرى كيتعرى، المهم هو مجاحد مع الله، ما كاينش فيها المزاح. هذا الشيء اللي كاين. انا بعدا كنحييهم. قول لي اخويا انت. اهم حاجة ما كنديوش ديال بنادم ولا كنسرقوا ولا شي حاجة، هذيك اهم حاجة في الحياة. هذيك اهم حاجة. قول لي اخويا، كتصلي الصلاة ديالك؟ وكنصلي وقطع. كتصلي وتقطع. واخا انت يا هاد السيدة مهتم بها؟ ولا قبلت علينا. واخا تفضل هضر معاها. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش لاله خلود ياك؟ اه خلود. انت واش سوسيه ولا ساكنة في اكادير؟ لا انا شوية هكا كبرت في اكادير، يعني ملي عندي 6 شهور جينا لاكادير. مع من عايشه؟ مع والديك بوحدك؟ مع الوالد. مع الوالد والوالدة؟ الوالد الله يرحمه. الله يرحم الجميع. اللهم امين. وانا قلت لك اللي كاين. مرحبا. هادي 3 الدراري. الله يخليهم لك. بالعكس. اكادير كنجي لها ديما، كنعرفها شوية. اش من بلاصة انت في المغرب؟ انا من سيدي سليمان. مزيان. من الغرب. من الغرب، ناس الغرب. مرحبا، الف مرحبا. قول لي اخويا، الشراب كتشرب يوميا؟ لا، اعوذ بالله. ولا كل السبت؟ كل سبت تقريبا. بحال البارح. ديال البارح خديتيها. البارح درنا شي بركة واليوم حنا مرتاح. الله يرحم شعبان. هذا ما نتصرش عليه 40 يوم. هذاك راه النفاق كيتسمى. خارج الكفر بالقرون. الله يرحمها. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. قول لي اخويا، شنو هما الشروط ديال الزوجة اللي غتزوج بها؟ شنو الشروط ديال؟ يعني اي راجل قبل ما يتزوج بهذه المراة عنده شروط. انا خصها يعني خصها تكون. شنو هما الشروط ديالك انت في الزوجة اللي انت غترتاح معاها مستقبلا؟ انا نتهلا فيها كلشي، ما خصها حتى خير ياك. لا ماشي غدير، شنو غدير ليها الشروط؟ وانا جايك الهضرة. الشروط هي خصها تقبل دوك الدراري ديالي اش غيجيو عندي، فهمتي؟ ولكن هما ما عايشينش معاك، مع امهم. ايوا، ولكن كناخذهم ضروري un week-end sur deux. انت قابله هاد الشرط؟ ما عنديش مشكل. كيجيو عندك مرة في السيمانة؟ لا، une semaine oui، une semaine non، مرة في 15 يوم. مزيان، ما تشوفيهمش على 15 يوم خيره. ايوا، وتعامل معاهم مزيان وتهلا فيهم وديرهم بحال ولادها بحال. اكيد. اشنو انت غتعاملي معاهم مزيان، غديرهم بحال ولادك ولا؟ ايوا ضروري، حتى انا نتمنى ندير وليداتي ونتهلا فيهم حتى هما بحالهم. انت بعدا انا راه كنولد، انت garantie غتاخدي راجل garantie. ايوا. كاين. انا باقا عزبه الصراحة، مع تيسير الله ما نشدش على راسي ولا. دابا هي راه كتعرف اش كدير في راسك. كيفاش كتعرف اش كدير؟ لا زعما راه بعقلك. قول لي اخويا. سيدي. انت شحال باش طلقتي دابا؟ شي 3 سنين دابا. 3 سنين. واخا، وشنو هو ال garantie اللي عندك باقي كتولد؟ زعما قلت لها ما عنديش ال garantie، الضامن والله. لا هو قلتي بال garantie انا كنولد. زعما تقولوا يعني يلا فين؟ كنقولوا غير بالضحك. راه والد زعما. راه والد déjà. تقول ولدتي على البارح. لا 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 لا. راه تا هما دازوا ليه مع السبت وشعبان. حياني حياني. قول لي سيدي. ما قلتيش شنو الشروط من غير الوليدات؟ شنو هما الشروط ديالك من غير الوليدات؟ الوليدات و انت بالنسبة لك المراة ديالك تبغيها تخدم ولا تجلس؟ لا خدمة لا. اشنو؟ ما تخدمش، تجلس في الدار. وبالنسبة للزيف غتفرض عليها دير الزيف ولا؟ ضروري من الزيف، après ال mariage ضروري من الزيف. وانها تبقى تلبس هذا اللباس هذا ولا اللباس؟ هي دابا شوف، دابا هي باقا صغيرة ياك، ما نحكموش عليها قبل، انا نكونوا واقعيين فهمتي. من بعد خصها نهار المراة كتجوج صافي، خصها ديك الساعة تجمع راسها. واخا، وانت شنو هما الشروط ديالك خوله ياك؟ خلود. خلود، خلود. خلود ما بغاش تدخل يا ما عرفتش شكون هاد الخوله هاد. خلود، خلود. خونا راه متمن، راه مازال ما عرفاش كيدير. قولي لي الشروط ديالك. الله يغفر لينا. راه كاع ما عاقل عليا. لا لا حاشا، كنهضر معاك بالمعقول كاع. دابا انت واعي اش كتقول ياك؟ الله يهديك السي الفقيه. قولي لي انت شنو الشروط ديالك انت؟ انا الشروط ديالي انه كما قال هو يتهلا فيا ونكون عايشه حتى انا بوحديتي معاه، يعني وما يفرضش عليا شي نهار مثلا يعيش ولادو مثلا معايا ولا شي حاجة بحال هكا. قول لي اخويا انت ما عندكش السوابق، ما عمرك ما دخلتي للحبس ولا شي اعوذ حاجة؟ بالله من الشيطان الرجيم. لا. لا والو. ها ما كتعاني من حتى شي مرض؟ لا والو الحمد لله، ما فيها حتى شي مرض. وانت ما عندك لا سوابق لا والو؟ الحمد لله. ما عندك لا مرض ما مريضه ما والو؟ اللهم لك الحمد. ها قولوا لي شحال تقريبا لا انت لا انت شحال تقريبا هاد مده التعارف اللي ناوي، شحال تقريبا هاد المدة باش تعرف عليها وتزوج بها، شحال تقريبا؟ شهر، شهر ونص بحال هكاك. شهر تقضي الغرض. شهر. انا واقع هي دابا هادشي اللي قالت انا ثقت به، فهمتي؟ قالت بانها بكر فهمتي؟ حنا ما تنقولوش عزبه، تنقولوا بكر. عزبه هي ما عمرها تزوجت ولكن بكر، فهمتي؟ يعني وتوكلوا على الله، وهادشي اللي قلت لا كان مرحبا، فهمتيني السي الفقيه؟ كيفاش بكر وعزبه؟ اش جاب شنو هي بكر وشنو هي عزبه؟ وعزبه هي وحده ما عمرها تزوجت. وبكر؟ هي حاشاك ما باقا ميكسه. وعزبه مالها؟ لا دابا في التعريف اللغوي تيقول العازب يعني هو اللي ما عمرها تزوج، تنقولوا عازب للراجل وعازبه للمراة. لا انا كنقول عزبه بالدارجة. oui صافي، دابا فهمتك. انا بغيت نوضح. العازب بوحده. انا هذه نقطة نقدر نبغي نوضحها مزيان. بعجاله مناسبة. بين قوسين. بزاف د الناس كيقولوا انت علاش كتقول للمراة عزبه؟ راه حشومه. راه في القران السيد قالها، وهذه مناسبة نوضحوها. الله سبحانه وتعالى في سورة التحريم يقول: مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات تيبات وابكارا. التيب والبكر، التيب والبكر. حنا في الدارجة ديالك كنقولوا واش انت عزبه. ولكن بعض الناس اللي كيروجوا عليا بعض الاكاذيب تيقول لك وانت كتقول لهم واش انت متقوبه. حاشا واش نقولوا للمراة هذه الكلمة ديال المتقوبه، لان المراة ماشي سطل باش غنقول لها واش متقوبه. فهمتي؟ كاع اللي كيقول هذه المصطلحات لانه هو كابر في واحد المستنقع نجس. انا حاشا ومعاذ الله واش نعت مراة او انسان بهذا المصطلح، لان لا يعني الانسان. هذه راه مراة. المراة ما يمكنش تقول على هذا المصطلح النجس. انا نقول عزبه بالقران كاينه التيب والبكر. التيب والبكر، اللي فايته مزوجه، اللي ما عمرها ما تزوجات، واللي فايته مزوجه. عادي، انا راه ما عندها حتى مشكل. وحنا هذيك الكلمة ديال الاخرى راه حنا في العرف ديالنا في الديور كنقولوها. كيقول لك هذه راك فاعله وراه كذا وكذا وكذا، كنقولوها. هادشي اللي كاين. ولكن عا باش نوضحوها بين قوسين وصافي. ولهذا انت السيدة بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ اوك ما بغيتهاش ما غاديش تطلع. وحيت بغيتها عاوتاني حيت هي باينة بعقلها، فهمتي؟ بغات راجل معقول، ما بغاش البراهش، هي باغا من 38 وطلع. ايوا انا بانت ليا هي السيدة معقولة وانت انت معقول. انا واخا قال لك عندها هادشي الطاطو، انا الطاطو بالنسبة لي عادي، ماشي مشكل. انت بالنسبة لك شحال ديال مده التعارف باغا تعرفي؟ شحال تقريبا تبغي تعرفي لي؟ انا ما يكفينيش الصراحة شهر، خصني حتى انا نعرف ونتاكد من بزاف د الحوايج. دابا اللي بغى يشوف انا كنهضر نيشان، بغيت تاكدي من شي حاجة قدام السي الفقيه كاينش مشكل كاع. قولي لي شنو اللي بغيت. بغيت تاكدي منه مثلا؟ يعني نتعرف عليه اكثر، هذا الشيء اللي انه بحالاش مثلا؟ بحالاش؟ انه مستقر في حياته، انه فعلا انه ولادو ما كيجيوش عنده كل week-end، فهمتي؟ شي حوايج اللي قالهم هو. وباش تعرفيهم زعما الهضرة ديالي انا وياك. oui ان شاء الله. ان شاء الله، الله يكتب لنا اللي فيه الخير. وكما قلت لك راه هذا خصك ديري الزيف وداك الشيء، فهمتي؟ ماشي مشكل. انا شوية واخا كتسمعي كنشرب وهادي شوية من جهة المراة خصها تكون شوية متحفظ واحد شوية، فهمتي؟ داكشي اللي كان ضروري. قول لي نسولك سؤال الاخر باش نختموها. قول لي يا سير. مني كتسكر ياك ما كتمشي تفسد؟ لا اعوذ بالله. انا جاوبني بصراحة لان انت غتزوج. اعوذ بالله. والشراب مادام تنبلي به راه واخا غتزوج غتبقى تسكر. لا ماشي مبلي، انا مرة في السيمانة راه ملي ماشي مبلي. كتشرب ياك ما كتبان لك في شي دريه برا في الزنقة؟ ولا صاحبي. انا عا كنسولك. انا شوف السير. حيت الشراب، حيت ملي كتشرب الشراب راه كتبان لك في وياه هذيك راه كتبان لك، ولكن لابسه الجلابه وتحتها. ياك؟ والمهم دير لها اخويا abonner. دارت عليها. صافي قبيله. ويلي كنلعبوا هنا. ويا ربي ويا ربي. ما يضيعش عليه الفرصه. شوف صيفط. اصلا انا السي كان هو قاني من الاول، سمعني شحال عطيت العمر من الاول. فهمتي؟ هذه راه فرصه، راه حق، راه زعما راه الواحد شوف راه فرصه. واخا ديري لي انت abonner، لي اختي abonner، ديري لي abonner. درتها لي، رجعتها لي. والمهم الانسان يفهم العقليه شويه ويهضر، حيت راه كتشوف الواحد من وجهه راه ماشي هو كلشي، خصك تفهم العقليه ديالو وتهضر معاه. ولا كانت شي حاجه السي فقيه راك معروض. انا درت لك abonner بعدا. الله يحفظك. الا جيت لوكسمبورغ غنسول فيك. والله ما جيتي وما سولتي فيا ما نسمح لك بالله. كنجي تم بزاف. والله العظيم جي، مرحبا بك. ان شاء الله باذن الله ضروري. دار دار. اش بلاصه انت في لوكسمبورغ؟ انا في لوكسمبورغ ville، في centre. centre. ان شاء الله خير خير ان شاء الله. جي مرحبا. واخا الله يسخر الامور، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. امين يا الله يفتح عليك. الله يحفظك. الله يعاونك. يلا جيب. الله يعاونك. كثير تهلا لي في راسك، تشوفوا من بعد. الظريف خويا، طلع شي بنت الناس باغا.